حياكم الله شباب في فيديو جديد، وتحديدا هالمره من الامارات، ما سافرت للحين. فالفيديو راح احط لكم شيئين. اول شيء اللي هو انا قبل ما افتح قناتي في اليوتيوب فكنت اصور لي مقطع تجريبي او اني اجرب كيف اصور. صراحه كانت كارثه. لكن انا بحط لكم الفيديو هذا واباكم تكتبوا لي في الكومنتات رايكم فيه، لان انا عارف ان الفيديو تعبان. ولكن مو بهذا بس الفيديو، راح اخذكم اليوم معاي رحله لمكان في دبي جدا جميل. بما ان الجو صار حلو وشتاء فهذه الاماكن الحين وقتها. شوفوا الفيديو وخبروني رايكم. مدينة حتى موجودة في دبي، ولكن تبعد عن الداون تاون بما يقارب 115 كيلو، يعني ساعة تقريبا. قبل كانوا الناس ما يعرفون حتى، كانت حتى أصلا مدينة صغيرة وفيها مزارع وحصن، ولكن اليوم حتى فيها سدين، وواحد منهم الأكبر في الشرق الأوسط. وللعلم حتى فيها اكتيفيتيز وايد، وفيها فعاليات تصير على مدار السنة، وفيها فنادق جدا رائعة. واحدة من الأشياء اللي تقدر تسويها في حتى الكاياك. صراحة أنا ما أعرف شو كنت أفكر لما صورت هذه اللقطة. قرية حتى التراثية تم افتتاحها عام 2001 بعد ترميمها، ويرجع تاريخ هذه القرية ما بين 2000 ميلادي إلى 3000 ميلادي، وتضم هذه القرية 30 مبنى تراثي. وبس يا جماعة، هذا هو الفيديو اللي أنا صورته قبل ما أدخل اليوتيوب. والحين خلوني أخذكم معي في رحلة إلى دبي. وصلت إلى بحيرات القدرة. يا سلام، شو منو يستقبلني؟ خير أطيح في الماء. بحيرات القدرة هذه موجودة في دبي، فيها ناس بحيرات وفيها طيور، يعتبر ملاذ ل 130 نوع من الطيور في دبي. وعلى فكرة البحيرات هذه كلها صناعية، وعشان توصل هني ما يحتاج سيارة فرويد، يعني عادي سيارة صالون، مو لازم دفع رباعي. ما يسوى علي مع أحمد، يبغى اشتغل في كل شيء. انظف شو طال عمرك؟ نظف هذه. وين؟ هذا ان شاء الله طال عمرك. اغسلها بشوف الماء اللي هني ولا ماء البحيرة؟ ما تشرب منه؟ بحيرات القدرة هي سلسلة من البحيرات الصناعية اللي تمتد على طول صحراء سيح السلام، وفي هذا المكان بتشوف وايد أنواع من الحيوانات مثل الطيور والغزلان والأشياء الثانية. وفي بحيرة قريبة من هذه البحيرة اسمها بحيرة الحب، والصراحة ولا مرة رحت لها، فقررت أني آخذ سيارة صديقي أحمد وأروح المكان هذا. أنا وين البر؟ والله لو يعرف عني احمد راح السياره بيذبحني. يلا جسام. نزلوني قال لي ما تسوق. خلاص يا جماعه، ما في فلوج ولا بيجي يتصور. جسام. هذا اللي يمشي ورا الرشود.
ما يخصني انا مسكين والله. انا اسف يا احمد. انا ما ادري متى بتشوف انت الفيديو، انا ما خبرت ان غرزنا، بس سامحني. ها انا اسف. كان حاس قبل ما اروح يقول لي لا تغرز، بذبحك لو غرزت. هاي كملنا يمكن نص ساعه. المهم يا جماعه راح الفيديو كله لان ما طلعنا وما اعرف كيف بنطلع وبتروح الشمس، ما بعرف كيف اصور. ان شاء الله عجبكم الفيديو، اذا عجبكم الفيديو اكتب لي كومنت تحت، ولا تنسى تسوي لايك وشير وسبسكرايب. نشوفكم الاسبوع الجاي.